عامل deuxième année، ذكي، ما ننكرش، ذكي برشا، تكبتي ليه اللي يفسروه لك تستوعبه une fois pour toutes. Bon، profil تاع تلميذ maths، oui، mais باش نوصيك على حاجات في ال troisième année وفي ال quatrième année، رد بالك تهمل les matières entre guillemets secondaires. عندك راي tendance هذيك انك تخدم juste اللي حاجتك باش تخدمه والبقية مش مشكل، تو نجيبوا رواحنا في اخر وقت. لا، راهو niveau باش يطلع، باش تولي تتطلب التزام منك. ما تطيحش في ال piège نتاع نخدم deux matières برك والبقية ربي يعمل دليل. راك قادر بالحق تكون متالق على الاخر في ال section maths، تفهم اي matière تحط فيها قلبك entre guillemets راك توصل تخدمها وتفهمها. donc استغل ال potentiel اللي عندك، ما تضيعوش. اكثر تركيز في ال classe، اقل تشويش. تبع ان شاء الله النصايح هذه كلها وتشوف شنو قادر تعمل في الباك بالقدره. Bon courage عمرو، ان شاء الله نتقابلوا مرة اخرى en classe.